شايفين الجرار طالع من تحت على اقصى سرعه، تمام؟ واقفين تحت الجرار ماشي على اقصى سرعه، السواق ما عرفش يوقف ايه القطر، راح جه لاخر لحظه سيادتك راح نط من القطر، راح القطر ايه دخل ايه زي ما انت شايفه سعادتك هنا في المبنى دي، دخل راح خد ناس في وشه، دخل راح خد ناس ايه في وشه، فاهماني؟ وناس اتقطعت تحت القطر وناس مترميه وناس اتبهدلت، فاهمه؟ هو ده اللي انا شفته. واحنا سيادتك وقفنا طفينا، احنا البياعين بتوع السكه الحديد عيال احمد عبد السميع، وقفنا طفينا وعملنا اللي احنا ايه نقدر عليه وبزياده كمان. تمرني؟ لا كتير معرفش، بس كتير اتصابوا، معرفش قد ايه، معرفش سيادتك قد ايه، بس كتير اتصابوا. انا كنت واقف، انا واحد من ضمن الناس كنت بطلع ناس وبشيل ناس متقطعه من تحت القطر، والسواق نط من القطر وجري. نط من القطر وجري. ارجع كده انت عايز تقول حاجه؟ 85 واحد ماتوا كده. زي ما انت شايفه سعادتك كده. واول ناس احنا الناس البياعين اللي كانت واقفه اصلا اول ناس، وجرينا على الناس اللي ماتت. اهم حاجه الناس اللي ماتت، شلنا الجثث وشلنا الناس وركناها على جنب هنا نطفي النار. وبرضه لحد ما جت الاسعاف، عقبال ما جت الاسعاف كانت الدنيا كلها هديت شويه، فاهمه سعادتك؟ هنا في جثث تحت الجرار لحد دلوقتي مش عارفين نطلعها ازاي. وبرضه الكلام هيبقى من ناحيه البياعين، يعني مفيش ولا بني ادم، كله كان واقف بيتفرج الا البياعين اللي شغاله، هي البياعين اللي كانت بتعمل كل حاجه. ايه؟ احنا شفنا يعني حضرتك احنا بنشيل صواني عيش وصواني اكل وكده، واول ما شفنا الجرار ده ضرب جرينا، رمينا حاجتنا وجرينا. اول ما جرينا على الجثث، لقينا واحده ست واثنين رجاله ميتين متقطعين، حرام يعني، ده كده ظلم، واكتر من اتنين كمان. وايه نظامهم دول بقى؟ ايه نظامهم؟ طب انت يعني اتصلت بالشرطه ولا عملت؟ ما اتصلنا، احنا مش هنلحق نعمل حاجه، نتصل بمين ولا بمين؟ هنتصل بمين سعادتك؟ احنا اصلا بياعين. بص يا باشا، الجواب كان جوه، الجواب كان واقف جوه، السواق دوره بس وقف تحت، الجواب بقى طلع يجري لحد ما جه خبط في الناس، فالناس ماتت بقى الله يرحمها. انا شلت اكتر من 44 جثه. 44 جثه. الله يرحمهم بقى. ما الناس كانت بتشيل معايا، عربيه الاسعاف والناس كتير. يا خالد واحد تاني اهو. انا مالي يعني، نزل لك يابا. لقيت زحمه بره وبيقولوا في ايه، قالوا 3 اطباق ولعوا، دخلت اشوف في لقيت الناس بتموت. اللي حصل لقينا القطر، الجرار بتاع القطر جاي سارع على اخر سرعه، لبس في الصدادات اللي هنا دي، ولح. طبعا الناس اللي معديه على الرصيف طبعا اتفحمت، واللي مات واللي اتصاب. مسكنا شلنا اللي زي ما عرفنا نشيله، وبعد كده جت الاسعاف شالت باقي الناس اللي هي قاعده. في ناس اتعورت وفي ناس اتوفت وفي ناس يعني اللي كانوا قريبين على القطر ناحيه الكشوفات دول اللي بيشتروا اللي متعدين على الطريق دي، جثث حاجه صعبه، اتفحمت تفحيم من النار طبعا. ممكن حوالي 30 35 كده. ده المصابين ولا ده المصابين، ما بين الناس طبعا اللي مرمي مغمى عليه من ريحه من الريحه طبعا، ده ما تعرفوش متوفى ولا لسه عايش.